مساء الخير عليكم يا الحباب. واش راكم؟ واش راه تكونوا كامل بخير وعلى خير؟ كي نتوما، كي العائله نتاعكم؟ واش راكم مع الصحه؟ واش راكم مع هاد السخانه هذه اللي راهي يعني ف يعني صعبت بالبزاف. بيان سور حنا نقول بأنا في الصيف ووقتها وكاع، مي بون وقت الصيف سي نورمال. مي راهم كاين بزاف الحاجات يخصو السنة في هاد العام هدايا، هو الماء. فوالا. هنايا شوفوا، هنايا بعد نخمموا واش نديروا واش نطيبوش. هنايا بغيت نقسم معكم هكذا الفطور تاعي وشنو هو. بون خممتو كاع ابخي، بون كنت جو فيغ ان بو دو سباغيتي، راح درت شويه تاع سباغيتي. كيما راكم تشوفوا هنايا درت، كانوا عندي دي كويس دو بولي هكذايا، خرجتهم درت عليهم البصل والثوم والفلفل الكحل والملح الزيت، وهكذا كيما بتيت اون كويير هكذا دو طوماط كونسونطري. ومن بعد لي بات كل واحد كيفاش يديرهم، باسكو واحد كاين يحب يخلطهم انصومبل، كاين يحب يديرهم هكذا اون صوص بولونياز، سا ديبون كل واحده كيفاش الطياب نتاعها. كيما نعرفوا بيان سور لي بات تعرفوا ديروهم، نعرفكم بلي شاطرات نعرفكم. الوغ سو كيفي ما قلتلكمش حتى لافان. ومن بعد هنايا كانت كاينه قدره واحده اخرى، درت هنايا شويه تاع العدس. بنتي اللي ما تاكليش لي بات، تو لي طون تو طون تو طون عندي زوج قدور في داري. وانا ندير زوج، كل واحد كيفاش يحب. انا درت لها هكذا مقصود بولي باش يعطي لها البنه. مي ما تاكليش الدجاج، سي الي فيجيتاريان، ما تاكل لا لحم لا دجاج لا حتى حاجه. حنا درت لها عدس هكذا وحده، وحنا درنا ان بو دو سباغيتي. ومن بعد اللي فيه هنايا خرجت هكذايا باش نقضي للعيد. هنا طلعت من جهه ولاد العلايق. كما نعرف كاين بزاف فيها بزاف الخضره كاع، سي لا ميتيجا هنايا، نو سوم اون بلان ميتيجا. هنا نصيبو كلش هنايا، الله يبارك. و مي مالوغوزمون كانوا شويه لي بري فريمون إلفي. كل ما يلحق العيد او رمضان يلعبوا بالناس، ما على باليش علاش. فريمون سي دي بوين دانتيروغاسيون. هنا من بعد جو سو رونطري، ما حبيتش نوري لكم كامل لا روتو كاع باش ما نطولش عليكم. بعد انا دخلت للدار، هنا كما راكم تشوفوا هنايا صبت المعان يستناو فيا، صبت حاله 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 حاله. دونك دخلت نشوف كيفاش نسلك راسي. سلك راسي بلا ما، بلا ما كيفاش راح نخدموا بلا ما، كيفاش راح نعيشوا بلا ما. هنا شوفوا حليت لكم هنا العين باش تشوفوا. باز اون غوت دو، فوالا يا با اون غوت دو. الوغ كاع هذاك الماء اللي نخبيوه اللي نحجروه، بان نستعملوه بصيف علينا نستعملوه. مي من بعد بالخف خلاص، اللي عندهم دي سيتير اللي عندهم خلاص لنا بالخف. والله هاد الجزائر الجديدة هذه اللي كانوا يهضروا عليها واللي كانوا خرجوا الناس باش يفوطي، والله ما جو فوا ريان دو شونجي. فرانشمون سا سامبير دو بلوس ان بلوس. كيفاش يخليو ما الناس بلا ما. نعياو نخممو، نعياو نهضرو، نعياو نشوفو كيفاش نديرو الحل. ما كاش ما كاش جو سي با، جو كومبرون با بوركوا يخليو الناس هكذا بلا ما. وراه المشكل وراه. هنا يهضروا بيان سور يقولوا لنا لي باراج، داكور نهضروا على لي باراج بلي راه ما فيهمش الماء، والماء تاع البحر وراه. يا اخي داروا بليزيور زوزين هكذايا بور لو ديسالمون دو دو مير كيما حنايا. يمد الالجي، يمد كاع بليزيور ولايه. هنايا ولايه دو تيبازا، لا ولايه دالجي. مي وراهم غلقوهم هذوك لي زوزين، ولا جي با كومبري. ما فهمت اما كو البحر نشف. انا جاب ربي البحر نشف على بها سنانه، مانيش حابه نروح للبحر. خفت خفت نصيب داك البحر راه رب. فوالا انا جو مسوي انرفي فرانشمون. انا كيما راكم تشوفوا انا كنت تقلقت بالبزاف السخانه والماء ما كاش. ورانا اون بليس دو سا في العواشر. انا بقانا نهار واحد والعيد. كيفاش الناس حادير؟ مش جي با كومبري. انا الناس ما تعيطش، ولينا دركا الدين تاعنا ولينا نحطوه دو كوتي. فوالا على جال هكذا وعلى جال هكذا وعلى جال هكذا. سي تو تافي نورمال دو مومون كو لي جون ايزون با دو. كيفاش رايحين يذبحوا؟ انا جو كاش با انايا جي ايفيتي هاد لو ديزاغريمون هذايا. ما ان شاء الله ربي يسمح لنا. ما درتش، ما حبيتش نشري.
تضحية. كيفاش كيفاش ما نقولش التضحية، نقول لا التضحية لا الضحية. تضحكوا عليا vous allez vous moquer de moi. alors نقول لكم ماشي هادشي الكبش باسكو كاريمون باسكو خفت كيفاش راح نديرلو، كيفاش راح نغسلو كيفاش راح جو بو با مي سي امبوسيبل. سي امبوسيبل، ما نقدروش نذبحو حنايا بلا ما. الوغ واحد يخمم يقول وي بوتيتر خنا في العيد يطلقوه بوتيتر ما نقدروش نلعبو هكذا بروحنا باسكو يا با دو بريافي. ما كاش ما يهضروش، ما يقولولناش اسكو رايحين فوالا في العيد يكون عندكم الماء دونك y a rien de rien. Franchement, il n'y a rien du tout. رانا في وضعية يؤسف لها. وما ننساوش بلي رانا اون بلان كوفيد. كيفاش رايحين الناس دير هنا دوك نحلكم العين ودوك تشوفوا الماء. باسكو علاش انا كنت رحت فتحت لا سيتيرن، مي لا سيتيرن انا كنت مخبيتها يعني خايفه عليها، جوست كنت نستعملها في العيد. مي لا اون ايت اوبليجي، مي ما نقدروش نحجروا الماء هكذاك ونخبيوه، لازمنا نستعملوه. مش شحال تستعملوه، شحال نستعملو ما شحال نعياو شحال مي انا بزوان دو. كل حاجه اللي يسم لها الماء. ربي سبحانه خلق الماء باش للعباد وللارض. كيفاش هما يحرمونا هكذا من الماء؟ اسكو هاد الناس هادو عندهم الرحمه في قلبهم؟ اسكو ما يخافوش من ربي سبحانه؟ ما يخافوش غدوه يلاقيو مولاهم؟ كيفاش شوفوا كي يكون مسؤول، كي واحد يحب المسؤوليه لازم يكون على قدها، سينو ما كان لها ça sert à rien d'être d'avoir un siège vraiment d'une grande responsabilité من بعد je ferme ma porte et j'en ai rien à foutre. ندي شهريه ونروح سي غراف ولا سي غراف. بون انايا باسكو باش يهضر بنادم واش يخلي الهضره طويله بزاف و on risque de oui parce qu'il n'y a pas de démocratie malheureusement. كيما اليوم كانوا رايحين هنا عندي pas loin de chez moi كانوا رايحين يزالي manifester mais moi je suis sortie هكذاك كان عندي شغل mais j'ai vu des fourgons blindés franchement blindés. هنا je m'excuse البنات هنا كانت صار لي un petit problème في التليفون ومن بعد تسقم. Alors, les gens, ils allaient manifester, mais malheureusement, ils ont été... je ne sais pas s'ils ont été arrêtés, mais absolument la manifestation, là, je pense qu'un sûr et certain, j'en suis sûre et certaine qu'un allemand. Mais bien sûr, les gens, ils ont raison, ils ont le droit de parler, ils ont le droit de manifester, c'est la moindre des choses, non? هذه راهي في الدستور ولا أنا غلطة؟ قال راني غلطة أنايا، أنا على بالكم أنا ما نعرفش بزاف الدستور ما باش واش فيه، mais je sais très très bien que la manifestation, elle est autorisée, les gens ils ont le droit de se plaindre parce qu'ils n'ont pas d'eau. Ben oui ما كاش الماء الناس العيد كيفاش رايحين يديروا؟ ديري الحنة تروحي ديري الحنة يلزملك الماء. الناس راهم كبار، يا دي بيرسونز اجي، يا دي زونفون، يا دي ديسي، يا دي كيفاش يديروا؟ ربي يلطف وخلاص والله العظيم غير ربي يلطف. مالوغوزمون حنايا من الانديبوندونس علمونا نسكتوا، علموا والدينا علموا الاخرين ومازلنا في الاستعمار. انا حبيت برك نوري لكم ان استوس كي تنقيو هكداك لي بلان دو طرافاي والكوزينه تاعكم ديروا هكذا اون غوت برك ردوا بالكم ان بوشون تاع لاف سول ولا كيما نقولوا لها حنايا لو سانيبون هكذايا ومسحوا لي سيرفاس تاعكم سورتو لي لافابو. مالوغوزمون كاينين الناس اللي عندهم دي لافابو تاعهم يخرجوا لهم واحد اون موفيز اودور دي موفيز اودور ميم ملي عملها التيوطري تاعهم. دونك ديروا لهم هكذايا غير شويه هكذا تاع سانيبون. انا سي جوست بور فو مونطري انا ما عنديش هذا لو بروبليم هذا مالوغوزمون الحمد لله. مي ديروا هكذا شويه دو برودوي هذايا ويبقى يطلق لكم واحد الريحه فريمون هايله اكستراوردينير. مي اتونسيون ردوا بالكم كي تمسحوا هكذاك لي سيرفاس بهذايا ما يلزمش تحطوا الماكله، ما يلزمش ديروا
تروحوا تعجنوا ولا باسكو بعد يدخل لكم لو غو في الماكله تاعكم، يدخل لو غو تاع هاد لو برودوي. الوغ فيت تري اتونسيون، خليو حتى لو لوندومان هكذايا، حتى الغدوه كي تحبوا هكذاك ما ديروا تعجنوا ولا حاجه فو ليسي جوسكو لوندومان، تنقيوها هكذايا في النهار وكاع باش تريو لا كويزين تاعكم تشم مليح وكاع، ومنك الغدوه ميم سا ديزانفيكت فريمون سا ديزانفيكت. دونك جوسكو لوندومان باش تقدروا تستعملوا لي سيرفاس تاعكم. Parce qu'on commençait, comme on le sait bien sûr, ce sont des produits toxiques. Les واحد يرد بالو عليهم، يرد بالو ما يستعملهمش باش ما يلعبش بلا سونتي تاعو تاع العائله نتاعو ونتاع ولادو كاع. فات تري اتونسيون. فوالا هنا عطيت لكم برك حبيت نعطي لكم اون ايدي. مي هنايا من بعد بعد لي في كيما نعرفوا حنايا الخضره والفاكهه لازم لها تنغسل تحت العين. هنا جو فولي جوست فو مونطري ان كي نوري لكم الحاجات سي با ما تفهموهاش غلط، انا سي بوغ يعني المعاني هادو كيما نهضروا هذا معاني، كتك الهضره عليا والمعنى على جارتي اوكي. بون حنايا كي الناس كي تحب تاكل حسيتو تعرفي نورمال راهي فاكهه الله يبارك، لازم تنغسل هاد الفاكهه وهاد لي ليغوم باش رايحين ينغسلوا باه كي ما كاش الماء باه رايحين يغسلوا الناس الفاكهه نتاعهم. و جو مو دوموند انا مي فرانشمون جو مو دوموند سي افيك كوا، سي افيك كوا il vaut mieux هاد لهم يبيعوا كاع يروحوا يدخلوا لديارهم باسكو الناس خلاص les gens ils n'en peuvent plus, c'est trop, mais franchement c'est trop. فوالا انا وريت لكم باللي الخضره والفاكهه لازم تنغسل تحت العين. C'est la moindre, bien sûr, تغسل تحت العين et avec une goutte d'eau de javel pour éviter tous les désagréments, pour éviter le problème. Les problèmes هذوك كيما نعرفوا حنايا يديروا بزاف لي بيستيسيد في هاد في لي ليغوم وكاع لي فلاحين. فوالا ومن بعد درت هكذايا دون ان باني هكذا باش تنشف. سي بيان دوماج، سي بو تو سا مي مالوغوزمون لازم الماء. اي وي سون زو اون بو ريان فير. سنا انايا جيفيتي نروح للبحر باسكو خفت كيفاش نروح للبحر وخفت زيبو ناشف. سي جامي اون سي جامي البحر ينشف ولا. هنا شفنا المسيو هنايا دخل، شوفوا كما راكم تشوفوا هنا القدر كل حاجه معمره. ما خلاص ما عندناش واش حاجه اللي ما نعمروهاش بالماء. بعد هنا كنجاب لي هكذا شويه تاع الحميصه باش نديروا الفطور تاع العيد. سي نورمال هنا جبت شاي هكذا الحميصه راني نشمخ فيها وراني نستعمل في داك الماء تاع لاسيتيرن يعني وكونت غوت راني نستحفظ عليه. ما تقدروش تعرفوا انا عندي اون باش دو وعندي لاسيتيرن، مي لا باش دو لازم لها تتعمر بالماء، مي باه تتعمر الماء ما كاش دونك نو سوم دون سي سيتوياسيون دراماتيك فريمون دراماتيك. اي ان بليس كي تكون لا شالور هكذا 40 دوغري روحوا نتوما وسلكوها. هنا اللي في حبيت نوري لكم ونختمها هكذايا افيك لو تور دو فرانس. شوفوا حبيت برك نوري لكم حاجه هنايا سي تري امبورطون. شوفوا هما ils ont été tous vaccinés la majorité راهم قريب 40 مليون de Français qui sont vaccinés. شوفوا عاودت ولاو الحياة تاعهم. عام الأول ما داروش لو تور دو فرانس مي سنا داروه باسكو ils ont été vaccinés. عاودت الحياة تاعهم. شوفوا عاودوا ولاو لو سبور. راكم شفتوا هذيك لا كوب دوروب، شفتوا كيفاش شحال ستاد تاعهم معمر باسكو ils ont été vaccinés. حنا ما على باليش واش راهم يستناو الناس راهي تفشش على هاد لي فاكسان هذو. إبا نبقاو هكذا ما نعرسو ما نخرجو ما نفرحو ما والو. هنا شوفوا هنايا رانا في لا بلو بال افنيو دو موند سي لي شانزيليزي هنا في لارك دو تريومف. مالوغوزمون دخلنا في الكوفيد وكاع انا راني ما رحتش. سي فرانشمون جو بو ريان دير فرانشمون. بدات هاد لاشين تاعي بدات في وقت الكوفيد، سينو كنت نديكم نحوس بكم و سورتو هاد لا فينيو نحبها بالبزاف. تري بال فرانشمون سي تري بال. هنا لي في نخليكم تمتعوا شويه بهاد المناظر و جو بونس بلي بزاف الناس تتبع لو تور دو فرانس. عام الاول ما داروهاش مي سنا راهم داروها. دونك دو سا نقول لكم بقى على خير يا الحرين يا الحرات.